تأخر الوقت، ربع منتظريني. يمه، راح اروح العب كرة السلة. اذا قعد ابوي من النوم قال راح يشتري. وين عباس؟ خوش كذب لك كذبه. راح اروح انا اطلع، واذا هاي عمي ما تطلع اكسر ظهرك. تروح تشتري وترجع، ماشي؟ يلا زهراء، وين الكرك؟ خلنا نروح. انا الدماء ميت دفن همه. انا ما لي شغل بيه، يطلع يديح يشرد وش يسوي، ما لي شغل بيه. انت ابوه حاسبه، فهمت لو لا؟ الا ولا تكتله وتفكني منه. اي ابوي، اي والله اشتري وارجع بسرعة. اي يلا، خلنا نروح العب. وش ما ادري. وحق الله راح اتانيك هنا، وحتى اليوم ما اروح، الميت ادفننه. روح، تجي لو لا؟ اذا ما اكسرك بيه. صلى على محمد. ابو عباس هسه راح يجي يشتري ويرجع لك. انت كاف كرك وتدي تكتله، هو بس هذا عندك. خليه يتاخر، خلي هاي هسه. المهم اصب لك قده. صرت كذبت على ابوي. يلا، ما راح اشتري، عندي لعبة. يلا، انا راح اونس روحي.